ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل فطار رمضاني كده بسيط سريع، وهنعمل مشروب كمان زي ما احنا متعودين. ويلا بينا هقول لكم نعمل ايه. يلا بينا يا ولاد، نبدأ. في اول حاجة هنعمل المشروب بتاعنا اللي هو السوبيا. معانا هنا 4 كوبايات من المية، كوباية الا ربع من السكر، كوباية من الحليب، 3 معالق من الحليب البودر. ده ريحة السوبيا او جوز الهند وفانيليا. بس كده، شايفين بقى ولا وذاك؟ هنبدأ أول حاجة كده نجيب الحاجة اللي هنعمل فيها ايه الصوبيا. حابين تعملوها في الخلاط تمام، حابين تعملوها زي ما انا هعملها كده بالمضرب اليدوي تمام برضو مفيش اي مشكلة. حطينا كده المية في البولة وننزل بالسكر، ندوب بقى السكر ده لغاية ما يبقى مفيش اي سكر في البولة. نبدأ نضيف باقي الاشياء واحدة واحدة علشان ما نتسرعش في اضافة الحاجة والسكر لسه ما دبش، عشان احنا ايه نبقى ظابطين السكر بتاعنا. جربوا بقى السوبيا التحفة دي يا ولاد، جهنمية جهنمية، مركزة ولذيذة. وكأنكم كده ممكن تضيفوا كمان معلقة كريم شانتيه، برضو بيخليها طعمها تحفة. ضفنا كده الحليب البودر واحنا بنقلب كده. لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة، حطوا صباعكم حالا بالا على كلمة اشتراك او سبسكرايب، فعلوا زر الجرس، دوسوا على كلمة الكل عشان يجيلكوا اشعار بكل فيديو جديد بنزله. الناس اللي مشتركين ما تنسوش اللايكات والشيرات، ويلا حطوا اللايك. ضفنا كده الحليب، ممكن تحطوا كل كمية المية دي حليب، بس احنا حاطين حليب بودر بيدي نكهة حلوة للصوبيا اكتر من الحليب العادي. هنحط كده حوالي نص معلقة صغيرة من العطر او الريحة يعني بتاعة الصوبيا او جوز الهند. هي كانت متكتلة كده فمش عارفة اظبط المقدار، فبقيت احط كده شويات يعني حبة كده، وهضيف حبة كمان. بس حوالي هو نص معلقة صغيرة هرمية يا إما معلقة صغيرة ممسوحة. والفانيليا هنحط رشة كده، مش هنكتر عشان الفانيليا بتمرر الحاجة، يعني لو ضفناها زيادة عن اللزوم بتخلي الحاجة مر. هنحط رشة كده من الفانيليا بس. حلو قوي كده. نقلب بقى كل هذا الكلام مع بعضه، ونبقى كده عملنا احلى والذ واطعم صوبيا مركزه بيتي مضمونه. عارفين احنا عاملينها ازاي، ضايفين ايه، سكرها ايه، يعني بصوا تحفه تحفه. في ناس بتحب تحط ميه زهر او ميه ورد، براحتكم خالص، انا مش بحب اضيف كده. تمام تمام. نبدا بقى نشتغل. هنعمل كفته هنعملها بالفحم. هنبدأ دلوقتي. معانا هنا بصل و بقدونس. هنقطع كده البصل، نحطه في الكبة نديله كده ضربة متينة. طبعا البصل بتاع الكفتة يفضل ان هو يكون ناعم مفروم، يعني ناعم. حابين تعملوه بالمبشرة عادي خالص، مفيش ايوتها مشكلة. حطوا اللايك يا ولاد، واقعدوا في الفيديو للاخر، وما تعملوش تخطي للاعلانات عشان ما زعلش منيكوا، وشيروا لاصحابكم. حطوا اللايكات، بتكسلوا تحطوها. بشوفكم انا يا بتوع الكاميرا المخفيه، بشوفكم. اهو قطعنا كده خلاص. البصله دي هقول لكم هنعمل بيها ايه بعد كده. آه ليه؟ لا، ده انا هعمل غيرها. صح يا ولاد، ده في بصلايه انا هعمل غيرها تاني، يعني استنوا، نسيت. حطوا اللايك بقى. نظبط كده الكبه بتاعتنا اللي بتدوخنا دي. ايوه تمام. اوكي، ندي بقى البصل ده ضربه متينه لغايه ما ينعم كده ويبقى تمام ولوز اللوز. اعملوا الفطار السهل السريع ده، ما تعملوش انواع كتيره وتصعبوا على نفسكم الدنيا. هنحط باقي البصلايه، والاكل بيفضى. كل مره اقول لكم كده، ما تعملوش انواع كتير واصناف كتير، اعملوا انواع. ماشي، شكلوا بس مش كتير، اعملوا اكل على قدكم. علشان الاكل زي ما بقولكم لما بيقعد كتير بيترمي، وحرام في الوقت اللي احنا فيه ده يا ولاد. اهو هنفضل بقى نهزها كده ونرجها لغاية ما البصل يبقى ناعم ولطيف وظريف. خلاص كده. هحط بقى معاه مكعب مرقة خضار، اهو بيخلي بقى الكفتة تحفة تحفة.
مقولكوش كانت طعمها خطير يا ولاد، ولا فكت ومتماسكة، ولا حطينا بيكنج باودر، ولا حطينا بقسماط، ولا حطينا اي شيء من هذا القبيل. تمام قوي كده. خلصنا كده كمية البصل، ننزل بيه بقى في البولة اللي احنا هنعجن فيها الكفتة. حطوا اللايك يا امارات يا تيعمين. هننزل بقى كده بكل الكمية بايدينا طبعا، عشان احنا كده كده هنعجن الكفتة ونصبعها بايدينا، فعادي خالص مفيش ايوتها مشكلة. هناخد بقى كده ورقتين كده من البقدونس ونقطعهم كده بقى مع الكفتة، هتبقى لذيذة والله لذيذة. تمام قوي كده. قطعوا كده ايه فرم ناعم. حطوا اللايكات يا ولاد، حطوا اللايكات، وتعالوا اشربوا معايا شاي اخضر عشان نعمل البلاوي اللي احنا بنعكها، فانا نشرب شوية شاي اخضر كده يظبطوا التظبيطات. بصوا بقى، تحسوا كمان ان البقدونس ده عطى لون كده للكفته، للخلطه يعني بتاعت الكفته دي، بتحسي كده ان هو بيدي لون حلو للكفته. كمان البقدونس بيساعد ان هو يمتص اي دهون في الاكل اللي انتوا بتعملوه، بالوجبه يعني اللي انتوا ضايفينه فيها. خلاص كده نبدا بقى هبهر الكفته. انا مش هحط حاجات كتير، 7 بهارات، رشه كده فلفل اسود وملح. بس ايه، ما نكترش الملح علشان احنا ضايفين مكعب المرق اللي انا قلتلكوا عليه ده، مرقة خضروات، فما نكترش ملح عشان ما تبقاش اللحمة كمان بتحدق بسرعة، فما نكترش الملح. بس حلوة قوي كده، كانت مظبوطة ولوز اللوز. حطوا اللايك يا ولاد، حطوا يا كسلانين. هنقلب الاول كده البهارات مع الخضار اللي احنا حطيناه اللي هو البصل والبقدونس، تقليبه كده معتبره، وبعد كده هننزل باللحمه بتاعتنا اهو. لازم اللحمه اللي هنعمل بيها الكفته تكون فيها نسبه بسيطه من يعني نسبه من الدهون، علشان الكفته تبقى متماسكه ما تفكش منكم، والدهون دي بتخلي الكفته تمسك في بعضها، وبعدين لما بتديها طعم الشوي اللطيف ده. احنا هنشويها، مش هنشويها على الفحم، بس هنعملها بطعم الفحم. نقلب بقى كده اللحمة مع البصل والبقدونس ده كويس جدا، نلف كده من تحت لفوق ونمكسه كويس مع بعض، علشان يبقى كله متجانس مع بعضه، وتبقى الخلطة مظبوطة وتمام التمام التمام. حطوا اللايك يا أصحابي وأصدقائي الأعزاء، حطوا أيها المشاهدون. بصوا شايفين؟ خلاص كده تمام قوي كده. هنا كنت نقعت الرز، هنعمل رز أصفر بالخضار اللي هو مبهر يعني. هبدأ دلوقتي أصبع الكفتة بتاعتي على أي حاجة يعني تنفع ان احنا نصبع عليها. انا هصبع على ايد كده معلقة، ممكن تعملوا 2 من خلة الشيش تاوك كده وتعملوا عليها قلم، اي حاجة تكون تنفع تعمل خرم كده في الكفتة عشان يدخل جواها الفحم ويبقى طعمها مشوية. بصوا الكفتة بصبعها تحفة ازاي، ما فكتش، متماسكة، شفتوها في الاول الفيديو متماسكة، مش مفرفتة كده ومفرولة ولا ايتها شيء من هذا الكلام. شايفين بقى؟ هنصبعها كده تصبيعة متينة. حاولوا تكبروا حجم صوبع الكفتة شوية، لان لما بتدخل الفرن بتكش، فهيبقى يعني اما تعملوا حجمها متوسط، اما بتطلع بيبقى عقبال ما تكش تبقى مظبوطة وتمام التمام. هنعمل كده كمان واحد، نعمل كده كمان صباع من الكفتة اهو. بصوا يعني نحاول نشكل بقى، ما يبقاش طبيخ كله وكده اهو، نعمل حبة يوم نواشف كده يعني نشكل. هنا كنت خلاص خلصت الكفتة، هحط لها شقشاق كده من المية بسيط وادخلها الفرن على الصاجة، كنت خلاص ولعت الفرن وهتدخلتها. هنا معانا كده سمنة، هنبدأ نعمل الرز. ومعانا هنا بصلايه اهي، مش قلت لكم هعمل بصل تاني، معانا هنا بصلايه مفرومه كده في الكبه، هننزل بيها دلوقتي. هنشوح البصل بتاع الرز.
هديله كده تشويحه. نحط كميه سمنه معتبره في الرز بالذات، اي رز ايا كان، اصفر، رز ابيض، رز بالشعريه، رز حبه وحبه. ليه؟ لان الرز لما بيكون الدهون بتاعته مظبوطه ومش قليله بيطلع مفلفل، ما بيعجنش، وبيستوي بسرعه وبيطلع مظبوط جدا ولوز اللوز. نقلب هذا الكلام كده. هنشوح بقى البصله بتاعتنا كده زي ما انتوا شايفين لغايه ما تبدا كده تاخد لون، مش لون يعني، تصفر كده شويه اهو. بصوا اهو. هبدا دلوقتي اضيف لها تقريبا كده، ولا لسه مش عارفه والله ضفت هنا ولا شايفين الخضار ده، الجزر اللي كنا مفرزينينه مع بعض. هاخد كده حبه منه، مش هحط كتير اهو. حابين تزودوا زودوا خضار يبقى فايدة اكتر، بس انا عشان عندي اشخاص مش بتحب الخضار قوي. وهحط كده شوية من البسلة، كبشة كده من البسلة. دي برضو اللي انا مفرزناها ومفرزاها في الفريزر، يعني حطها في مخزناها يعني. حطينا كده، نديها بقى تشويحة كده مع البصلة، الجزر والبسلة نديهم تشويحة كده مع البصلاية اللي احنا ضفناها. و هنبدأ نبهر. حطوا اللايكات واقعدوا في الفيديو للآخر معانا كده. كاري، كركم، اي حاجة بضيفها مش متوفرة عندكم براحتكم، ممكن تعملوه ابيض عادي من غير كاري او كركم. هنحط قرفة خشب وكم فص كده من الحبهان. ممكن تحطوا قرنفل، ممكن تحطوا ورق لورا، بس انا ما كانش عندي قرنفل، وورق اللورا عندي متكسر زي ما انتوا عارفين وبنسى اشتري. هنقلب بقى كده البهارات دي لغايه ما ريحتها تطلع كده وتلعلط وتطلع تحفه. نبدا بقى نضيف الرز اهو. ده الرز المنقوع، مغسول ومنقوع، رز بسمتي نقعته عشان هو رز بسمتي. طبعا رز بسمتي كل كوبايه بتاخد كوبايتين من الميه، بس انا بجمع التوتال بتاع الرز وبنقص نص كوبايه من الميه، من مجموع الميه كلها، وبيطلع مظبوط وتحفه، مش معجن، مش ولا ني ولا اي حاجه. هتشوفوه طبعا في الاخر وهتشوفوا شكله عامل ازاي. ادينا له كده تقليبه مع الخضار. هبدا دلوقتي اضيف مكعب مرق خضار. حطوا اللايك يا اعزائي المشاهدين. حط كده رشه من الفلفل الاسود. خدوا بالكم بقى من التتبيله والبهارات اللي احنا عمالين نحطها دي، وملح. وخلاص كده هنبدا نضيف الميه. نقلب بس دول كده تقليبه وهنضيف الميه، ويبقى احنا كده خلصنا الرز. نسيبه يغلي على نار عاليه لغايه ما يتشرب، ولما يتشرب نهدي النار خالص ونحط الشياطه، ونبقى كده عاملين احلى رز مبهر بالخضار، تحفه ولذيذ والله لذيذ. خلي بالكم الكركم مفيد، البسله والجزر خضار برضو مغذي يعني. نغطي بقى عليه ونسيبه ياخد ويدي بشكل ودي عقبال ما يغلي. هنعمل حاجة تانية، هنعمل سمبوسك. هنقطع كده كم قطعة من الزيتون. حطوا اللايك يا أولادي اهو. قطع كده زيتون. حابين تجيبوا الزيتون اللي هو الشرايح المقطع، بس انا كان عندي الزيتون ده فرحت مقطعه كده كم قطعة كده، وكنت مطلعه اهي السمبوسك من الفريزر. و هنقول بقى دلوقتي نعمل ايه. هنعمل خلطة كده جهنمية، كانت طعمها لذيذ والله، لذيذ لذيذ لذيذ. حطوا اللايكات يا اولاد، حطوا اللايكات، حط اهو. جينا هنا نبص بس اهو الرز بتاعنا كان غلى اهو تمام كده، ولوز اللوز هغطيه برضو ولسه اسيبه شوية على نار عالية. مش ههدي النار غير لما يشرب كل كمية المية دي عشان يطلع مظبوط تمام كده. نرجع بقى للخلطة بتاعت السمبوسة. معانا هنا دي جبنة كريمي بالبسطرمة، بتتباع كده في السوبر ماركت زي ما انتوا شايفين. مش هحط كتير لان انا مش هعمل كتير، بعمل كام واحدة كده بالعدد، كل واحد ياخد له كده يعني مقبلات كده جنب الاكل، يعني حاجة كده جنب الاكل.
حطينا كده معلقتين كبار من الجبنه الكريمي بالبسطرمه، حبه كده من الجبنه الرومي المبشوره او التركي، اي نوع جبن عندكم حطوا، وحبه كده من الجبنه الموتزاريلا. يبقى احنا حطينا زيتون، جبنه موتزاريلا، جبنه كريمي اللي بالبسطرمه، ورومي مبشور، وشويه كده من الجبنه الموتزاريلا. وكلوا بقى احلى حشوه سمبوسك يا ولاد. كل كده كده نخترع لكم او نعمل حشوة سمبوسك كده معتبرة، نغير. احنا كنا عاملين قبل كده حشوة سمبوسك باللحمة المفرومة اللي هي العادية وجبنة موتزاريلا، نغير بقى نحشي جبن بقى، نحشي جبن. السمبوسك دي تتحشي حلو وحادق ان شاء الله. انتظروني باذن الله هنعمل سمبوسك حلو. انتظروني يا اولاد، انتظروني. اهو معانا هنا سمبوسك سهاية. هناخد كده الحشوة، انا بلفها بالطريقة ديت. في طبعا طرق للف السمبوسك، انا بلفها بهذه الطريقة وتبقى تمام ولوز اللوز ومية مية. فكل واحد وليه طريقته. انا بلفها المثلث اللي هو اللي عامل زي المسدس ده كده اهو. بصوا سهلة وبسيطة وسريعة اهو، في السريع المريع كده يا ولاد. طبعا بعد ما بنخلص كمية السمبوسك اللي عندنا بدهنها طبعا بالحتة الزيادة دي بشوية دقيق ومية وقفلها وخلاص، تبقى كده تمام ولوز اللوز. خلاص هنا قفلنا السمبوسك. هنبدأ بقى نعمل ايه؟ شوية طحينة. معانا هنا طحينة خام لسه ما حطيناش عليها اي حاجة. هنحط دلوقتي عليها ايه بقى؟ رشة من احنا كده خلاص في التشطيبات يا ولاد، ما فضلناش غير نقلي السمبوسك، والرز خلاص اتشرب وهديت عليه النار، والكفته كانت في الفرن وتمام التمام. احط كده شويه من الكمون، شويه من الشطه، رشات كده، وهنحط طبعا خل وميه بس. ممكن تحطوا معلقه من الزبادي، ممكن تحطوا فصين من الثوم. بقول لكم يعني اقتراحات. وحبة خل كده ونظبط. لقينا سمكها تقيل نزود واحدة واحدة، ما نحطش مية وخل كتير عشان ما تبقاش خفيفة وعاملة زي المية كده. لا نحاول نظبطها، نخلي سمكها متوسط عشان تلزق على لما نيجي ندهن الكفتة كده فيها، نغطس الكفتة فيها تمسك في الكفتة. تمام كده يا ولاد؟ تمام. شوية كده من المية، شوية كده من الخل، نقلب بقى. الوقت ده كنت حتى حتة فحمية كده على عين البوتاجاز عشان تشعلل كده وتولع. وهنا كانت الكفتة خلصت، هحط لها بقى كده في نقطة من الزيت على الفحم، وكده نبقى تمام التمام. نغطيها كده نكبسها. وكنت خلاص خلصت الطحينة، هغطيها بحتة قماشة كده. واحنا كده خلصنا الفطار بتاعنا اللذيذ. جربوه، قولوا لي رأيكم في الكومنتات، ما تنسوش اللايكات والشيرات، واقول لكم سلام.